السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا ولا البروجي ديالنا اللي هو رياكت. ماشي رياكت اللي هو ابليكاسيون جيستيون. فدابا دوخني داك الفيديو بقى مبلوكي تما في 85%. خصني دابا عاوتاني نعاود، دابا ما عرفتش واش غيدوز ولا ما غاديش يبغي يدوز. خصني عاوتاني نعاود نصيفطو ونبقى نعاين ما يدوز حتى لبعد غدا. المهم معليش صبروا معنا وصافي، ما عندنا ما نديرو. قلنا البروجي ديالنا اللي هو ابليكاسيون عفوا ابليكاسيون فهاد الصباح شويه البرد وراني عطست شي عطسات دوخوني. قلنا ابليكاسيون جيستيون ديال لاكاز ديال واحد الريستورون باللارافيل. في الجزء السابق كنا سالينا مع لامبرسيون، قلنا بانه في الجزء هذا غادي ندوزو نافيشيو، غادي نافيشيو تقريبا داكشي راه ديجا درناه، ماشي شي حاجه اللي جديده. نجبدو كاع لي سيلز، غادي نقولو السيلز ولا لي فونت، غادي نخدمو بالسيلز 2.2 اوردر باي. خصنا نريكيبيروهم مرتبين بكرية تضعات، يعني اخر حاجه تزادت، يعني لي فونت اللي تزادو التوالا والديسك. وغادي نديرو واحد الباجينيت، غنخدمو بالباجينيشن باجينيت ونعطيوها 10، يعني 10 ديال لي لينين اللي غيتافيشاو. وغادي نريتورنيو فيو، هاد الفيو اللي هي سيلز دوت اندكس غادي نزيدوها من بعد، وعاد غادي نصيفطو لها ويد وهاد ويد هادي غيكونو فيها السيلز اللي هما هاد السيلز هادو. فهذا ما كان. وغادي نزيدو مادام راه حنا في الكونترولر باش نساليو مع هاد الكونترولر في مرة، غادي نزيدو حتى الديستروي. فغادي نجي بلاصة ما هاد السيل ابديت غادي نريكوبيريوها. فإلا بغينا نسوبريميو شي فونت نخليو هنا الاي دي، نديرو لهنايا، غادي نخدمو بهادي كات سيل، غادي نزيدوها. وهنايا غادي نديرو الدالات غنسوبريميو ماشي صافي. هادو بالنسبه للمنيو والتيبلز غيتسوبريمو اوتوماتيكيا، فما نحتاجوش اننا نزيدو شي حاجه اخرى، حيت بلا رولاسيون راه حنا ديجا درنا اون ديليت كاسكاد، راه غادي تسوبريمو اوتوماتيكيا ديليت سيلز. هداك الشيء علاش درنا حنايا هنايا في لاباز دو دوني. فاش زدنا ويريز الداتابيز فالداتابيز هنا في الميغراسيون، فاش زدنا لي رولاسيون درنا هاد اون ديليت كاسكاد هنايا. اون فوا نسوبريميو السيل غادي تسوبريميو اوتوماتيكيا معها لي طابلو المنيو ديالها. فدابا هاد الكونترولر حنا سالينا معاه، بقات غير واحد اللعيبه اخرى نزيدوها، هي ديال البابليك فانكشن كونستركتور، ديال انه فقط الاشخاص المكونيكتين هما اللي عندهم الحق انهم ميدلوير، هما اللي عندهم الحق انهم يدخلوا لهذا الكنترولر هذا، فقط اللي كونيكتي. دابا بقى لنا سيدي نزيدو السيلز ديالنا. هنايا غادي نديرو الاندكس بوين بليد بوين بي اش بي. وهنايا غادي نجيبو شي حاجه من هذا الماناجمنت من المنيو هنايا، ونريكوبيريو هاد التيبل هذا. فهادشي راه كيما قلتلك ديجا درناه. المهم كما قلتلك، الا كنتي درتيه هو هذاك، نشوف قارن الكود ديالي مع ديالك. ما كنتي شي درتيه وانت تبع معايا، فعين نحط غير الكود قدامي باش الا كانت شي ايرور نرجعوا للكود. فهنايا عندنا اللي اوت كدا شي في كدا شي. هنايا هاد منيو كرييت غادي يدينا البيمنتس اندكس، تما فين غادي نزيدو شي فونت. وهنا ماشي المنيو نديرو فونت. وبالنسبه للكارد هنايا الايكون غادي نديرو كريديت كارد اللي هي
هادي لي بوند، وقلنا الاخر غيدينا الاندكس. وبالنسبه لي طابل ديالنا غيكون عندنا الاي دي، غيكون عندنا الاي دي، غيكون عندنا المنيو يعني داك المنيو اللي كاين، وعندنا لي طابل، وعندنا نديرو هنايا منيو باس، وهنايا السيرفر وهنايا الكونتيتي كونتيتي ماشي، وهنايا التوتال، ومازال غنزيدو واحد جوج اخرين اللي هما تيب دو بايمون و ليطا ديال البايمون. هنا نديرو تيب دو بايمون، هنا ايطا دو بايمون، واش بايي ولا لا بايمون تيب ليطا. هنا الاكشنز. هنايا سيدي غادي نخدمو بالسيلز اللي ديجا جبنا من اللي ديجا صيفطنا، غادي نقولو سيلز سيل. ايوا سيدي، وغادي نحتاجو داكشي اللي عندنا في البيمنت باش نافيشيو الاخر المنيو ديال السيل. غادي نريكوبيريو من هنايا، غادي نقلبو على هاد لابارتي هادي، نكوبيو هاد لابارتي هادي ديال الفور اتش، غنجيبوها ونزيدوها. ايوا غادي نزيدو شنو عندنا بعدا في الاول؟ كاين الاي دي ياك هنايا بعدا السيل اي دي، وعاد هنايا غادي يكون عندنا المنيو. بالنسبه للمنيو غادي نخدمو بهاد الفور اتش هادي، هاد الفور اتش غادي نكحزوها واحد الشويش لهيه، غادي نجيو لهنا غادي نقولو فور اتش. غادي نخدمو بالسيل منيو، وغادي نقلبو على الاي دي وير سيلز اي دي كيساوي لنا سيل اي دي. فغنريكوبيريو غير المنيو الخاص بكل مبيعة، وغادي نديرو جيت باش غنريكوبيريوهم، وهي هاديك هما راه غادي يكونوا الراي، وغنخدمو حنا بالفور اتش. غادي تبقى از منيو، وهنايا هاد الانبوت معندنا ما نديرو بيه، مغاديش نخدمو بيه. الانبوت هذا بلاش. وهنايا غادي نخليو ليماج، وليماج غادي نعطيوها هنايا غير 50. وهنايا غادي نخليو التايتل ونخليو البرايس، وهنايا الديسكريبشن بلاتي البرايس. وعاوتاني غادي نخدمو بنفس الشيء بالنسبه للتيبل. فغادي نجي لهنايا فرا داك التيبل وين هي وين تيبل وين. فغادي نجيو غادي نسليكسيونيو هاد لابارتي هادي، سليكسيونينا كلشي. هادي تيبل صافي بلاتي، باش بلا ما نبداو كنحمقو راسنا. غادي نجيو نسليكسيونيو هادي نفسها كاع اللي خدمنا بها، وغادي نحيدوها ونزيدوها ها هنا. هنا عاوتاني غادي تكون السيل تيبلز، غنريكوبيريو لي طابل اللي السيل اي دي ديالهم كيساوي السيل اي دي، وهنا غادي نعطيوها تيبل. وغادي نخدمو عاوتاني نخليو هاد الكارت هادي هنايا داخل هاد العيبيتيكات هادو ما عندنا ما نديرو بهم، ولا غادي نخليو هادي. غادي نزيدو هنايا واحد فا تشير ديال الكرسي، ونعطيوها واحد فا 3 اكس باش تكون كبيره هنايا. وهنايا هنا غادي نديرو تيبل، والتيبل غادي نعطيوها نيم، ونعطيوها واحد المارجين توب باش ما يبقاش لاصق في داك التصويره في الايكون. توب 2
هذا فيما يخص التيبل. هنا غادي نديرو سيل، هنا عندنا السيرفر سيل سيرفنتس نيم، وهنايا غادي والاخرى عندنا الكونتيتي، هنا سيل كوانتيتي، وهنايا غادي نزيدو واحد جوج اخرين سيلز كوانتيتي، وهنا السيل، هنا السيل بيمنت تايب، الا كان كيساوي لنا كاش غادي نديرو كاش، غادي نديرو الا كان كيساوي لنا كاش هكذا غادي نديرو اسبيس نزيدو هادي واحد شويه لهنا، ما كانش غادي نديرو كارت بانكار. غادي نهزو نفس هاد اللعيبه هادي، غادي نزيدوها هنايا ها هنا، وهنا عندنا البيمنت ستاتيو الا كان paid غادي نديرو pay، وإلا كانش paid غادي نديرو impayé. ايوا سيدي شنو بقى لنا يا اخواني؟ بقى لنا سيدي الموديفيكاسيون. هنا الموديفيكاسيون غادي نديو سيلز ايديت، وهنا سيل اي دي، فرا ديجا زدنا هاد لي روت، وهنا غادي نديو سيل اي دي، وهنا الروت اللي هو سيلز ديستروي، وهنايا سيل اي دي، وهنايا ديليت، وهنا voulez-vous vraiment supprimer la vente هنا نخدمو كاع بالاي دي وهنا السيل اي دي سابميت. فهادشي اللي كاين، وغادي نشوفو دابا شنو عندنا في النتيجة النهائية. فنعينو على ما يعطينا. في انتظار قالك اسيدي الروت اللي هو payment index غير موجود. شنو سمينا حنا داك الروت؟ نمشيو للويب بوان بي اش بي. هذا نسيت ما عطيتوش النيم هنايا غادي يكون هو payment index. فزيد له النيم هنايا حيت هاد الروت payment نسيت ما عطيتوش السميه ديالو، فغادي نديرو اكتواليزي undefined variable menu. فين كاين هاد الفاريابل موني؟ في اللاين 123 ها هنا. فهادي انا نسيتها، غادي نديرو sales links. فغادي نجي لها هنا وندير عاوتاني اكتواليزي. فداك الفيديو صافي مشى لنا، خصنا نعاودو عاوتاني نصيفطوه صافي، ما وصلتها لغدا وصافي. فعندي هنايا الفونت، كيف كتشوف غير هو هادشي، ماشي هو هداك، ما مريقلش. عرفتي علاش؟ حيت زايدين هاد السايد بار. انا نورمالمون ما خصش نزيدو داك السايد بار كاع، فغادي نعاود نحيد داك السايد بار. هادي غادي نحيدوها، هادي باش نديرو بها، وهنا غادي نعطيو 12. فغادي نديرو اكتواليزي. فهكذا احسن. ففين فدابا المهم انت كتشوف خصني غير نحيد هاد الكارد هادي اللي عاطيها لهادو، خص نحيدوها. فين داك الكارد كاينه؟ خصنا نحيدوها. هاد الكارد هادي خصنا نحيدوها من هنا، وهاد الكارد بادي حتى هو، وهاد الكارد هادي حتى هي، وهاد الكارد هادي حتى هي ما عندنا ما نديرو بها. فدابا الا درنا اكتواليزي
فدابا احسن. فعندي هنايا المنيو طابل، وهاد شنو هو؟ هاد واحد الدرهم، ما عرفتش داك واحد الدرهم منين جات بعدا هنايا، كاينه في التيبل. هادي هي نسيت هاد الدرهم هذا. هنا عندنا تما التيبل نيم، شو عطيني تما واحد الدرهم. فدابا طابل دو، طابل اون، طابل اون، طابل دو، طابل دو، طابل شنو هاديك تروا، كل وحده وشنو فيها ومرتبين على اخر حاجه زدناها. فإلا جينا درنا هنا موديفيكاسيون، غيديني لا موديفيكاسيون اللي هي الى عاودت رجعت غيديني البيمنت. ممكن انه تما نعاودو نرجعو للسيلز كاع. المهم النافيغاسيون ممكن نتا تموديفي داكشي اللي بالك زيدو. الا بغينا نسوبريميو مثلا هاد الهامبورغر، فإلا كليكيت غيقول لي فوليفو سوبريمي لا فونت دو، نديرو لا. الا درنا اوكي فمشات سوبريمات. فبيمون هنا موديفي افيك سوكسي، خصنا نديرو سوبريمي. شحال كانت؟ 3 4 جوج. فرقم جوج هي اللي مشات ياك، حيت كانوا عندنا 1 2 3 4 5 6، كانوا عندنا 6 مشات رقم جوج. فهنايا فين هو داك الكونترولر سيلز؟ غير في الميساج ديال الكونفيرماسيون، حيت عندنا تما داك موديفي. هنا هنا بلاصة هاد موديفي نديرو سوبريمي. فدابا كنظن هادشي اللي كاين في هاد الجزء الخاص بالفونت. فبالنسبه للنافيغيشن، النافيغيشن باش تنقلو هادي ممكن تزيدها نتايا، زيد الى حتى الفوق هنايا، ممكن تزيد هنا مثلا فونت، ولا راه مازال غنزيدوها حنا في لاباج داكي وغادي نزيدوها. داك الجزء راني مخليه هو الجزء التالي. وهنا الا كليكينا بغينا نزيدو شي حاجه غادي ندينا للبيمنت. هنا فين ممكن اننا نزيدو داكشي اللي بغينا نزيدو. فغادي نوقف هنايا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي ندوزو لي رابور. فإلا بغينا مثلا افيشيو الرابور ديال لي فونت، نتي مثلا انا عندي واحد لي فونت وبغيت نافيشي الرابور ديال داك لي فونت من مثلا من واحد جوج ديال التواريخ، مثلا من 1/12/2020 ل 30/12/2020. فبغيت مثلا افيشي الرابور ديال لي فونت وغيتافيشا لي فواحد الطابلو، ومن بعد غنشوفو كيفاش داك الطابلو اننا نديرو الاخرون، كيفاش نديرو نكسبورطيوه الكيسميتو، نكسبورطيوه الاخر الفيشي اكسل. يعني داك لي دوني نديرو لهم الاكسبورت الفيشي اكسل، ومن بعد نخليهم عندنا ولا نموديفيهم ولا فهمتي. فهادشي اللي غادي نديروه في الجزء القادم.